اروح للفدوه، اروح فدوه للجمال اليوم طالع، اروح فدوه للقاعد وانضرب بوري، فدوه فدوه فدوه. اليوم طبعا قاعدة ب 12، عندنا موعد بس ضربونا بوري. ليش هاي النظرات وانت لابسه الجلد مال الحيه؟ ليش تنظري لي بهاي النظرات ال لانه انت لو مو حية كان شفت خلية نحل، بس انت مسموم وحية فشفت حية يا حية. يعني افهم الكلام شنو؟ كل واحد ينظر للناس بعين طبعه. بالضبط. ما يكو حيه هيك عيونها صغار. جيتها يمه. طبعا جيت اشرب قهوة بس طلعت القهوة تشبه رحمه. صغير انت صغير. لا تلعب في القهوة. طلع يقول قهوة جيب. الله عليك جيبي. لا بس ذاك ذاك. ما يطلعني ما يتفررني، دحق المكان الجاي بك بيه ولي والله دحدح، بس دحق الطبيعة، دحق الجمال، دحق المنظر، دحق المنظر، دحقي دحق الامان، دحق الحلاوة الطبيعية. بحر ورب العالمين. هي مو اول مرة، بس اول مرة ترى شخص تحبيه. صح. عرفت شلون؟ سكتت باخلاقك. اثبتي اثبتي يا ولا، خل اخذ لك لقطة حلوة. غير الحركة يا ول، غير الحركة يا ول، ولا ولا ايدي. واو. يا هوا روحه قلة اني كثير اشتقت له. شلون عجبك المكان؟ هاي شنو الاجواء؟ فيك حبيبتي، مو قاعد تمشي وراي ما تضيعين. اقول لك امشي وراي ما تضيعين والله. بس انت ما ادري ايش ايش بيه؟ معقودة متخبله فرد. ليش؟ حق الاجانب دحق الله. من هنا نفوت، تعال من هنا. ان شاء الله فينا فره قبل ما نفوت. وين تضرب لك فرق؟ ما ادري بس انت حق انا السيارة. سياراتي بعينك، راح اجيبك بوحده. يا ولد. خروجه قدام الوادم واخزيك. Hello hi. هاي شنو راح نطير؟ هي هاي جاية مالتك؟ يا ولد خبل المكان. راح نطير. ها فاهم نطير. زين شلون الغلطة الوحيدة انه انا مشيت وراك. وشلون راح نطب جوا؟ كنا ليش نطب جوا. تطبين؟ دق الجهال دول شلون شو صفر اثنين. والله يا ربي. ولك ما دا اقدر الزم التليفون. اقسم بالله خبل المكان. هسه شو تريد؟ ما ادري. ما تريد تروح؟ انا ايش بدري ان المكان يخبط. انت مو جبتني هنا. ايش اسوي لك؟ لك الجهال خافوا. شو اسوي لك هسه انا؟ ايش بيك؟ فضحتيني، انا قايل احنا انا قايل نسوي هوا. الجهال خافوا. فاضحنا فاضحنا، وين ما نروح يعيط. تراني اسمع. يا ولد اذا النوارس خلينا نطير ورا النوارس نجيب لنا شيبس، انه احنا اكل ماكو كل شيء ماكو. انت ممكن ثاني وارد اكل؟ هو مو هسه نريد ناكل نجيب اذا النوارس يضحك حطر على ديالنا. وين تحطه؟ حبايبي تعالوا. تيك توك راح نفتح live. لا قلت حبايبي ما صحتك اني. اقول لك انت متاكد راح نوصل البحر؟ ما تدريني يا ولد طب نضحك. يا ولد شلون راح يسمعونا اذا فتحنا live؟ يا ولد يسمعونا هنا نحطهم يضحكون على الوادي.